السلام عليكم، صباح الخير، مرحبا بكم بعد الصلاة والسلام على حبيبنا مصطفى. جبت لكم روتين جديد، ماشي روتين معناتها وصفة خفيفة ظريفة. عندي بزاف ما بنت لكمش لهنا، نغيب نعاود نرجع، نغيب نعاود نرجع، نغيب نعاود نرجع. كل خطرة نقول هذه المرة كاع يحطوا لي les j'aime ويقولوا les commentaires، من بعد نحط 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 نحط، من بعد نكره منكم ومن بعد نقطع عليا منكم، من بعد نعاود نرجع ندير سوبات، نكره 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 منكم، ومن بعد نعاود نرجع. والله ينعلك يا بليس. بالك هذه المرة يحطوا لي شوية j'aime ات شوية commentaire ات، معليش. المهم هذا الخبز انا كيت كيما نصيب ندير هكا، نكون عيانه ولا هكا، ندير هذا الخبز ونقوي بزاف، ندير quantité كبيرة، مثلا ندير حتى 20 وحده ولا des sandwichs هكا، باه نهار اللي ما ولادي هكا مع الصباح يدوا ال goûter، خطرات في الليل واحد يجوع يمر الحشاش، تعرفوا دراري ولا كي surtout كي يسهروا هكا، يسهروا بال week-end، يسهروا شوية يتفرجوا شوية ومن بعد يجوعوا، ينوضوا كاش ما يديروا حاجة ولا يصيبوا هذو، يصيبوا هذا الخبز، يصيبوا هذا الخبز مع ال paninis، يدير فيه لا بغات فرماج هكا râpé ولا fromage blanc ولا شوية كاشير ولا يعاونوا بشوية زيت ولا اي حاجة اللي تكون في فريجيدير، يطلصوا فيها في ال paninis وياكلوا يغلقوها، ما يضلوش ماما انا جيعانين انا جيعانين، الى obligé تنوض الكوزينة بدبرينا مش ياكل. بصح كي يكون هكا الخبز كاين، يشوفوا في الفريجيدير غير le reste اللي يكون في الفريجيدير يعمروه يتكوه في ال paninis. وهذه هي. المهم الخبز بزاف خفيف وظريف، انا ندير به الكوكا، ندير به حتى البيتزا. la pâte هذه راني درتها في القناة تاعي شحال من خطره، في البيتزات في الكوكات. المهم فيها فرينه، انا فرينه ما نعبرش، ما نكذبش عليكم، نحط اي حط quantité بالك تفوت الكيلو ولا كيلو 200 كيلو 300 ولا. ندير فيها حبه تاع البيض ولا زوج حبات تاع بيض complet، ندير شوية تاع زيت ولا زيت الزيتون، شوية تاع ملح، مغرفه تاع سكر، مغرفه تاع خمارة تاع خبز، وشوية تاع chimique وملح. هذا ما كان ماما، هذا ما كان. ونلون بالحليب الا كان عندي، لا ما كانش عندي نلون بالماء دافي عادي. ما نخليهاش la pâte يابسة، ما نخليهاش جارية جارية، نلايمها ونخليها في ال porte-manger. خاطر كي نكون عندي هكا خدمة نديرها الصباح، نديرها الصباح مع la sauce تاع بيتزا. لو كنت حندير بيتزا ولا ندير la farce تاع كوكا ولا كان كنت باغي ندير كوكا، نوجد كلش الصباح. واحد الشيء كي نجي من الخدمة معناتها غير نحل في السنيوه، نعاود لها البوطل، نهبطها في مريم ونلون la pâte تاعي، نغطي عليها ونديرها في فريجيدير ونخليها. شي كي نجي نخدم بها عادي. même الا قعدت لي la pâte هكا في الفريجيدير في la boîte، كي يستحقوها الدراري même يحلوها هكا بالحلال هكا، زعما يسلكوا ريسانهم، surtout وليدي الكبير يسلك راسو، معناتها يدير شوية فرينه في ال plan de travail، يحلها يدير فيها اي حاجة لداخل ويديرها في ال paninis وياكلها. معناتها ماشي شرط الخبز هذا يكون طايب، المهم الا كان الخبز طايب ولا كانت une pâte هكاك ماشي طايبه غير في ال porte-manger يسلكوا ريسانهم، المهم تكون la pâte كاينه. هادو الصوالح بزاف يهونوا على المراة في الدار، surtout الخدامة. المغيس ثاني مليح للدراري، مليح كي يكون في الدار دير porte-manger وتزيدي وتخلي. الا كان المغيز الله الله عليه وزين ويتكل، معناتها ماشي اللي تخبط على الحيط يعاود يرجع لك، هذاك راح يقعد يقاس في la poubelle. المهم انا كما راكم شايفين عمرت les sandwichs تاعي، خاطر تقول الحمد لله يا ربي اللهم ادمنا نعمه وحدها من الزوال. كما كامل البيوت الجزائرية، نهار يكون كاين نهار ما يكونش كاين. المهم حنا نحضروا وندبروا ونديروا هذيك اللقمة تكون حليليه، والمهم تكون مفيدة. انت كيما امناتو ناكلوها بالضحك واللعب، هذا هو الصحة والهنا، هذه هي الصح. نهارات يكونوا كاينين les ingrédients في فريجيدير، يكون الله الله هذاك الساندويتش متشخشخ، يكون الله الله عليه، ونهارات يكون فقير. انت كيما كان الحال نكونوا معاه، المهم نكونوا هانيين وقانعين، surtout القناعة. كي يكون القناعة في قلوبنا ناكلوا ونحمدوا ربي ونتفكروا دائما كاين اللي ما عندهمش، كاين اللي ماهوش صايبينها، معناتها ناكلوا ونحمدوا ربي سبحانه على النعمة هذه. يا خويا تشوفوا الخبز كيفاه يجي داير، يجي خفيف بزاف بزاف بزاف، محمر من برا، من فوق نديرلو شوية صفار تاع البيض، هذاك صفار تاع البيض، خطرات نديرلو دجاجه، خطرات نديرلو حبه طيبة. هذا هو الخبز تاعي، هذه تاع نهار واحد اخر، ماشي تاع الخطرة اللي فات، تاع les sandwichs اللي درتهم هذوك اللي باللحم والكومونتير كامل. هذا دوك تشوفوه راه فيه غير بطاطا وفرماج، هذا مكان ندير في ال paninis. الساندويتش كما قلت لكم نهار يكون كاين الحمد لله، المقادير تكونوا كاينين، يكون كما نقولوا واحد غير كيما خلص، يكونوا les ingrédients كاينين، يكون غير كيما رحنا لل supérette، يكونوا حتى هذاك الفريجيدير يكونوا متهليين فيه، يكون فيه صوالح. شفتوا هذاك الساندويتش كيف متشخشخ من اللحم الكومونبير، الله يبارك، المايونيز وكلش. انا ما كانش عندي هذا النهار كما يقولوا لا لحوم بيضاء لا لحوم حمراء لا والو، قاعد هكاك في الفراش. الفريت وفرماج هذاك تاع البيتزا وشوية تاع مايونيز كما راكم شايفين، ودرتو في ال panineuse وجاو les sandwichs الله الله عليهم. درت لهم شوية تاع jus وكلاو وناضوا بالصحة والهنا. معناتها ماشي شرط واحد غير كان عنده زعما تقاعد يكون عندك صوالح بزاف في الدار باه تخدمي حاجة اللي تكون عندنا في الدار نديروها ونحمدوا ربي. هذه هي. كاين اللي تقول لها بيتزا ولا تقول لها هكا كوكا ولا حاجة، تقول لك يا لطيف انا نحط لكم كامل القواي العقلية باه نخدم بيتزا. انا contraire بيتزا تجيني ساهله، خاطرش على عندي كل ما تكون الطوماطيش la saison تاع الطوماطيش انا نخدم quantité قوية صح نعيا فيها. كل 3 ايام 4 ايام كي تكون رخيصة يجيب لي الزوج هنا يجيب لي كابل كاجيطه نخدمها نطيبها ببصله هكا كل حمار طيب في غرضها ونصفيها ونخليها، معناتها دائما la sauce tomate كاين نجبد من ال congélateur ونخدم la pâte تاعي كما قلت لكم الصباح وعشية، معناتها دائما بيتزا تجيني ساهله ماهله. C'est pour ça قلت لكم الواحد كي يكون يدير تدابير هكا ويوجد à l'avance يدير في ال congélateur كامل، هذيك ماشي معناتها واحد راه يخاف كما كاين اللي تقول لك راكي خايفة من الزمان وما على باليش. Contraire هادو الصوالح التحضيرات اللي نحضروهم ونوجدوهم، طوماطيش concentrée، واسمو la chapelure، داك الحشيش مقطع رقيق كي يكون داير في ال congélateur ماشي شباب بصح عجبك، راهم يهونوا علينا ويسهلوا علينا. Contraire كي تجي من الخدمة عيانه ولا تكوني داك النهار ما كيش قادرة، كي dégoûtée راكي مريضه، ولادك يقدروا وحدهم يسلكوا ريسانهم، معناتها هذوك التحضيرات يسهلوا علينا يبسطوا لنا في الحياة، ما تخليش روحك ما تكرهيش en même temps ما تعيش. وثاني راكي تخدمي في حاجة في وقتها معناتها ما تكلفك بزاف، وكل ما تحوسي تصيبي. هذه هي خواتاتي الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبك وبالك تروحي وما تخليش داك ال j'aime. ما نسمح لاي وحده كملت الفيديو ولا تفرجت نص ولا الربع تاعو ما تخليليش j'aime و commentaire. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، واللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. السلام عليكم. صوري يا ماما نجي على.